انت تدري هاي الايام اللي فاتت قبل موقعة الكلاسيكو، اخواننا البرشلونيين هواي صاحوا العام اخذناكم 4 كلاسيكوات والعام 16 هدف وهاي السوالف، احسهم مغرورين زيادة عن اللزوم. تعال حبيبي خل اقول لك، اخر 8 كلاسيكو بين ريال مدريد وبرشلونة، 4 انتصارات متتالية لريال مدريد في موسم 2024 و4 انتصارات متتالية لبرشلونة في 2025. ريال مدريد بهاي ال8 كلاسيكوات سجل 20 هدف، برشلونة خلال هاي ال8 كلاسيكوات سجل 20 هدف. فيا حبيبي انا وياك متعادلين، لين موسم 2024 كان ريال مدريد سوبر خارق وبرشلونة في اسوأ مواسمه. الموسم الفات ريال مدريد في اسوأ مواسمه وبرشلونة في افضل مواسمه. فيعني متعادلين ومتساوين، يعني مباراة باكر راح تكون صفحة جديدة وبداية جديدة لتسجيل الافضلية بتاريخ الكلاسيكو. فاحنا نحب نقول اذا فزت الف مبروك، واذا خسرت hard luck. هي هاي الطوبة، يوم فوز ويوم خسارة.